كيفكم؟ شنو أخباركم؟ معكم فاطمة جيمر، واليوم رجعت لكم بفيديو جديد. فيديو اليوم رح نلعب ملكة الموضة. وطبعا هالفيديوهات أنا أبدا ما نزلت مثلها، واللي هي نوعية إني أعمل قصة في لعبة ملكة الموضة. اليوم رح نعمل قصة بسيطة هيك بلعبة ملكة الموضة، ونشوف الحكايات اللي رح تصير معانا، وشو رح نلبس، وشو رح نسوي بهذا اليوم المتعب. حياتي كمشهورة أكيد بتكون متعبة في ملكة الموضة. اليوم بوريكم كل شي رح يصير، من أطلع من البيت والمصورين لين أمثل بالمسلسل الجديد. let's go نبدأ. طبعا أول شي صحيت من النوم وأكيد رح أغير ملابسي. أخذت شاور بسيط let's go الحين نلبس الملابس. طبعا الخزانة معي كتير ملابس ومحتارة ألبس يعني أي واحد. أنا أبي ألبس لبس اليوم هيك بسيط. طبعا صبح يعني أبدا ما بدينا ولا شيء. الصبح راح نلبس لبس يعني هيك بسيط شوي، يعني ما يكون ثقيل، لا يكون هيك يعني بسيط كتير. تمام. راح ألبس اللي هو هذا. ألبس أي كاب، ما بعرف ألبس أي كاب. تمام، بلبس كاب أبيض أو هذا كثير حبيته. شوفوا كتير لابق، ولا ندور. تمام. نلبس لون أخضر يا جماعة، لأنه من زمان ما لبست إشي باللون الأخضر، وأحس إنه باللون الأخضر بيكون حلو. تمام، قررت ألبس هاد لأنه كتير صراحة يعني عجبني وبسيط هيك خفيف للصباح. الإكسسوارات رح ألبس اللي هو الإكسسوارات هاد، يعني لازم نطقمه هيك، بس رح ألبس أبيض لأنه كمان الأبيض كتير حلو. تمام. لازم أخذ 5 من 5 يا جماعة، لازم أخذ تقييم 5 من 5، حتى لو ما 5 أهم شي أنا عاجبني. تمام. نلبس نظارة طبية ولا ما بلي على الأوتفيت. تمام، هون رح نلبس اللي هو هاد. طبعا لازم أتأخر بالأوتفيت لأنه لازم يعني أختار الزي المناسب للطلعة وللصباح طبعا. وبقى لنا قصة الشعر. قصة الشعر بالنسبة إلي لازم تكون فريدة لأنه ما نبي متكرر. نحط هاي أمزح، شو هاد. تمام، بدنا نحط اللي هي نغير هيك من شوي شعرنا، يعني بدنا نحط مثلا وين هاي ولا هاي؟ لا هاي حطيناها، لازم واحدة ما حطيناها، نبي واحدة جديدة هيك، أوتفيت جديد علي. تمام، هذا جديد علي ما قد لبسته، بس نشوف يمكن في أحلى ولا في تاني. yeah. تمام، هذا عجبني يا جماعة كتير، رهيب يعني وبيليق على هذا. أول شي برح ألبس اللي هو هاد. شو رأيكم جايز؟ بس تمام خلصت. والميك اب رح أحط اللي هي شفايف باللون اللي هو تمام بالحمرة. رح نحط شوي لون غامق زي هاد، كتير حلو وأنيق. طبعا هيك الأوتفيت تبعي يا جماعة، خلونا أوريكم كويس تحت. شوف الأوتفيت تبعي، بسم الله. نطلع برا البيت، تعبت عليه يا جماعة، بسم الله يا جماعة، بس 3 مع أني تعبت على الأوتفيت. تمام، ما في مشكلة. ثواني يا جماعة، خلي ياخدوا لي كده صور شوية هيك، ولما بخلص صور بسم الله نبدأ يومنا بكده روقان هيك، بنروح نشتري بالشوبينج. فيب، شكرا الشرف لي إني أتصور. جايز شكله راح يطول التصوير، أشوفكم بعد التصوير. وأخيرا يا جماعة خلص التصوير. الحين بروح أمثل بالمسلسل، لأنه قلت لهم إني بصور بمسلسل. تمام، هلا أنا يعني عم بكلم اللي هي مها، اللي هي المخرجة، وتقول لي إن حبكة المسلسل كيف راح تكون، أو حبكة الفيلم باختصار كيف راح تكون باختصار. طبعا هي قالت لي إن الحبكة بتكون إنه بيكون هون ما أعرف يا جماعة، ما أعرف كيف أشرح لكم، إنه لازم أبحث عن الكنز هيك شي.
يعني نفس القراصنة هيك، عرفتوا يا جماعة؟ طبعا تقول لي لديك زوج وسيم وحصان مخلص. طبعا هذا اللي هو بالفيلم مو حقيقي. تقولني أنا بالفيلم راح يكون معي زوج وسيم وحصان مخلص. تبدو حياتي مثالية طبعا اللي هو في المسلسل. So let's go نمثل. بس راح أختصر لكم وأنا يعني لما أخلص التصوير. So yeah. طبعا لازم. طبعا يا جماعة خلصت وأخيرا الفيلم. الحين أنا أبي كابتشينو هيك رايق، يعني أروع على نفسي. فلتس جو نروح للديسكو نقضي بعض الوقت ونشرب الشاي، ولا بروح لدبي. دبي مناظر خلابة، ممكن أن هناك نقضي وقت ممتع اللي هو في مطعم. ليتس جو. جيت على المطعم يا جماعة وليتس جو نسولف. طبعا راح أختار شاب هيك أسالف معاه. نشوف هاد. مرحبا، هل ترى الجزيرة؟ الحين هو يشرح لي إنه شفت الجزيرة. أنا بقول له أيوة رأيت الجزيرة من قبل، يعني هذه دبي أنا شفتها من قبل. تمام. يقول لي الحين إنه تحتاجي شخص محترف ليأخذك رحلة، يعني قصده شخص محترف إنه هو بياخذني رحلة. تمام. الحين أنا بقول له هل أنت محترف؟ هو بيقول لي اسمي بديع وأنا محترف في خدمتك. تمام يلا لنقم بالتحدث فقط لأن أنا متزوجة يا جماعة ويعني عيب. تمام. هل رأيت الجسر السحري؟ أنا بقول له كلا، أين هي؟ يقول لي يمكننا أن أخذك هناك اللي هو الجسر السحري. بقول له هناك أسطورة تقول أن الأشخاص الذين يشاهدون غروب الشمس معا هناك يقعون في الغرام. الحين يبي يا جماعة إنه يعطيني السالفة عشان يرتبط. بس يلا. لا أعلم بشأن هذه الأسطورة وقع في الغرام، لكن لم أذهب هناك، ما أبغى أروح لهناك. يلا انقلع، يلا بسم الله نطلع برا. يا جماعة أكره هذا المكان بس ما أدري ليش أحضره كذا بس. جايز الحين وقت الشوبينج. أوه ماي جاد، أحلى فقرة في الشوبينج اللي ملابس، اللي هي ملابس بيت. سو يا جماعة ما قصدي الشاطئ هم، يعني لا أوكي فهمتوني. تمام. الحين أنا بنشتري كل شيء يا جماعة، بنشتري كل شيء. المشاهير لازم يشتروا المحل كامل، يعني هم لازم بس يعني للفيديو بس. تمام. طبعا لازم أشتري كل المحل لأني مشهورة ومؤثرة. وطبعا يا جماعة أنا قلت لكم هيك من قبل أو لا، اللي وصلت إلى الأسطورة. كتير فرحانة يا جماعة، وصلت إلى مرتبة الأسطورة وكتير مرة فرحانة، وإن شاء الله بوصل للمرتبة اللي فوق. الحين بنروح يا جماعة اللي هو نلبس ملابس هيك في بيتنا اللي في دبي ونقضي وقت ممتع هيك في دبي. guys خلونا نلبس ملابس البحر اللي جبناها. مثلا نلبس شو أنا كتير ملابس بحر شريت، يعني لو نلبس ملابس بحر بنروح نلبس ملابس بحر. أوكي هاي ملابس بحر. تمام. وفي ملابس بحر تانية. هاي مثلا بلبس هاد، وبلبس مثلا اللي هو أنا كمان هون قبل شفت شبشب. تمام. شبشب هيك بس ما أعرف وين راح. تمام. بلبس كعب هاد، وكمان راح أغير الشنطاية. هاي لازم أخذ شنطة الشاطئ. تمام. هيك جاهزة يا جماعة. إيش رأيكم بأوتفيت البحر؟ بس جايز هاد أوتفيت البحر. طبعا اليوم أبي أروق كتير، عندي ضغوطات أفلام مسلسلات، أعمل كليبات تصوير. أحتاج إني أهدي نفسي بالشاطئ. خلونا نشوف شاطئ دبي. خلونا الحين نروح وين؟ أتوقع زرنا كل مكان. يا جماعة الحين أنا بروح كذا أروح على البحر شوي، أغمص رجولي وأتصور شوي كم صورة وبرسلها بالإنستغرام بالتيك توك وبكل التواصل الاجتماعي طبعا لأني مشهورة للفيديو بس جايز ترى. تمام. وكذا بروح على البحر كذا شوي بغمص نفسي وبطلع. يلا بشوفكم بعد ما أطلع. جايز أنا مرة تعبت اليوم. رحت أخذت لي شاور هيك بسيط بعد ما طلعت من الشاطئ. أخذت شاور وهيك بجلس شوية مع حيواناتي. وطبعا أنا شريت حيوانات يا جماعة يونسوني وأنا هيك جالسة، يعني بيونسوني وهيك. وكمان أوكي ثانك يو. وكمان إنه شريت بيت هيك على البحر.
عشان إنه أجلس هيك وأشوف البحر وأتأمله وأنا بالبيت. طبعا يا جماعة اليوم كتير يوم مرهق، أحتاج إلى قيلولة. guys أشوفكم فيديو ثاني، وشكرا للمشاهدة، وبس guys goodbye see you later. تمام. جايز الحين بعلمكم كيف نسوي المؤثرات الصوتية. أول شيء لازم تكونوا محملين اللي هو تطبيق InShot، تطبيق اللي أنا شخصيا بستخدمه لتعديل الفيديوهات. نروح لجديد. تمام. نجيب أي شيء، نجيب أي صورة إحنا محتاجينها. طبعا أنا اخترت هذه الصورة. مثلا نكتب هاي يا حلوين. تمام هيك يعني هاي يا حلوين. نروح للناس، لا قصدي نروح هون نسوي تعديل، ونروح هون ونسوي هاي. تمام. بعدين نروح للموسيقى ونروح المؤثرات ونروح للشعبي، وهون في كثير مؤثرات. هاي الجماعة كلها مؤثرات. اسمعوا بس، أنا اللي بستخدم شخصيا هاي، بستخدم وين أيوة هاي. مثلا احنا راح نختار، مثلا راح بختار هذه مثلا. شوفوا الحين كيف صار. في هيك يا جماعة المؤثرات الصوتية، وفي كمان كتير ميوزك ممكن تستخدموها، المقدمات أو للفيديوز. هذه كلها الميوزك الموجودة عندهم يعني مختلفة، وممكن انكم تختاروا. فبس يا جايز باي.